دراري زيد. تحياتي لكم، مرحبا بكم في منصور. السكر ديالك باش يرجع السكر حمزه الكوفر الشيف عبد الوهاب الذي نغم مسكتين مدينه وقدير. واش الاخوان غربت لنا الطوموبيله وحنا دابا الدراري باش يحيدوا لنا سميتو من هذا، يحيدوا التراب باش يخليو فين اساوي شنو هو الشعور ديالك في واحد الشعور غير لا يوصف فيك تسمع مع تغير الرويضه هو مشاكل اصاحبي. واليوم دابا باش يخرجوا الطوموبيله واحد جوج سير. يا اخوان نتلاقاو من بعد ما نلقاو شي حل كيفاش نخرجوا هاد الطوموبيله من هنايا. في الاخير الاخوان كان الطاجين هو الحل، درنا اللي كرويضه في حصلات لينا في بلادنا، درنا لي الطاجين هذا هو الحل. اذا الاخوان يلا مشاو عندنا شي fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Hold me close till I get up. Time is barely on my side.